أبنائي وبناتي طلبة وطالبات الثانوية العامة، أهلا وسهلا بكم. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن Parametric Differentiation. ده Parametric Differentiation. لو أنا عندي أي بوينت اسمها X and Y وعرفت ال X as a function of another parameter like T وعرفت ال Y as a function on T، يبقى أنا عندي ال X is a function on T with respect to T وال Y function في T برضو، يبقى في الحالة دي بقول ال T دي اسمها parameter. يبقى البارامتر بتاعي اللي هو الثيرد symbol اللي أنا بستخدمه مع X و Y. نفس الحكاية لو أنا قلت X is equal function of theta Y function G of theta، زي مثلا يبقى الثيتا عندي هي البارامتر بتاعي. طيب لو أنا برضو قلت ال X وال Y function في Z وال Y function في Z G of Z آسف، يبقى في الحالة دي الZ هو البارامتر. يبقى أنا عندي في سيمبل جديد داخل على الإكس والواي ونعرف الاتنين مع بعض. طب how to get if x equal f of t and y is equal g of t, then how to get dy dx. طبعا دي واي دي اكس انا ممكن احصل عليها الاكس فانكشن في التي، يبقى ممكن اجيب دي اكس دي تي اللي هي اف برايم اوف تي، وعندي واي جي اوف تي يبقى ممكن اجيب دي واي دي تي نفس السيمبل ده، يبقى جي داش اور جي برايم اوف تي. طب دي واي دي اكس هتبقى عباره عن ايه؟ دي واي دي اكس ممكن اعملها dy dt times dt dx. ده معناه ايه؟ معناه ان انا ممكن اعملها dy dt divided dx dt، ان انا هعمل بدل multiply divided واعمل السيبريت. في ناس بتكتبها كده dy dt over dx dt. يبقى أنا لو عندي parametric equation اللي هي ال x equal f of t وال y equal g of t، الاثنين دول أنا بسميهم parametric equation. ليه؟ لأن ال x وال y defined using parameter t. أوكي، إزاي هجيب dy dx؟ يا إما الطريقة الأولى يا إما الطريقة الثانية. يا اما اعمل ملتبلاي لدي واي دي تي تايمز دي تي دي اكس اللي هي مقلوب دي، او اعمل دي واي دي تي ديفايدد باي دي اكس تي. طب فور اكزامبل معلش عشان نفهم، اول حاجه ممكن يجي يقول لي اف x is equal to t plus 1 and y is equal to 3t square minus t. Find dy dx at t equals 1. الانسر بتاعتي how to solve this problem. اولا انا عندي الاكس function في التي، يبقى انا ممكن اجيب دي اكس دي تي. طالما السيمبل ده هو نفسه ده نازل فوق يبقى 2t its derivative 2 وال1 كونستانت يبقى 0. طيب الثانية عنده الواي فانكشن في التي يبقى دي واي دي تي برضه، يبقى 3t سكوير يبقى 2 تايم 3 6t ماينس دي اسمها ماينس 1t يبقى t ملتبلاي كونستانت زي 2t انا عملتها 2 لان الكونستانت 2 برضه هنا نيجاتيف 1 تايمز t يبقى نيجاتيف 1. اصبح عندي دي اكس دي تي ودي واي دي تي. تمام.
طب في الحالة دي أنا عايز إيه؟ أنا عايز دي واي دي إكس. أنا عاوز أحسب ده، يبقى دي واي دي إكس ايكوال دي واي اب دي تي اللي هو اللي فوق ده، واللي تحت divided by دي اكس دي تي. طيب مين دي واي دي تي؟ اللي هو 6 تي ماينس 1. طب ومين التاني؟ 2. طب هو قال لي at t equals 1، يبقى هعوض عن التي البارامتر بتاعه ب 1، يبقى 6 times 1 minus 1 over 2 which is equal 6 minus 1 over 2 which is equal 6 minus 1 5 over 2. اعتقد السؤال واضح. السؤال اللي بعده نمبر 2 بيقول لي find dy dx if x is equal to 5t plus 3, comma y is equal to 16t square plus 9 at t is equal to 5. الانسر بتاعتي الاكس فانكشن في التي، يبقى اول حاجه هجيب دي اكس دي تي. طب دي اكس دي تي what is the derivative for 5t with respect to t? it is 5. 3 constant 0. هجيب دي واي دي تي. طب derivative 16t square هنزل باور ونقص منها 1، يبقى 2 times 16 32 t. 9 constant يبقى 0. انت عاوز دي واي دي اكس، يبقى احنا اتفقنا نكتب ده اوفر ده وده ديفايدد ده عادي. ممكن نكتبها دي واي دي تي اوفر دي اكس دي تي. طب الكلام ده بيساوي ايه؟ 32 تي ديفايدد 5. طب هو قال لك at t equals 5، يبقى انا التي عندي دي هشيلها واحط مكانها كام؟ 5. يبقى 32 times 5 divided 5. طب ما 5 divided 5 is equal to 1، يبقى the simplest form is what? is 32. 3. if x is equal to 3 cosine 2 theta, comma y is equal to 4 sine 3 theta. Find dy dx at theta equal pi over 4. Our answer: the first step, find dx dt. But here the parameter is called what? Is theta. Then you will find dx, not dt, d theta. Derivative cosine is negative sine, negative 3 sine 2 theta times the derivative of the angle 2 theta with respect to theta, then it is equal negative 6 sine 2 theta. طيب y انا عايز احسب دي واي دي ثيتا. 4 ساين 3 ثيتا هير، ديريفيتيف الساين عندي ايه؟ كوساين، يبقى 4 كوساين 3 ثيتا times the derivative of the angle 3 which is equal 12 cosine 3 ثيتا. طيب يبقى دي واي دي اكس is equal to، احنا قلنا الرول بتاعتنا دي واي دي ثيتا divided by dx d theta which is equal dy 12 cosine 3 theta divided by negative sine 2 theta. 12 divided negative 6 will be negative 2.
then at theta equal pi over 4 دلوقتي negative 2 divided by 1 تحت هتبقى negative 2 cosine 3 theta at theta equal pi over 4 هتبقى 3 pi over 4 over sine 2 theta يعني 2 times pi over 4 which is equal pi over 2. طب واحنا قلنا ان الباي ب 180 يبقى في الحالة دي 3 باي over 4 هتبقى ب 135 ودي هتبقى ب 90. ولو استخدمت الكالكوليتور بتاعك تبقى negative 2 times negative root 2 over 2 divided by 1. 2 cancelled here and negative by negative it will be what? It will be square root of 2. Question number 4. Find the derivative of x squared plus 1 with respect to square root of x squared minus 1. How to solve this question? طيب هو بيقول لي find the derivative of quantity with respect to another quantity. يبقى we can name the first quantity by any symbol and the second by any symbol. Like يبقى احنا هنقول له let y is equal to x squared plus 1 يبقى y function on x and z equal root x squared minus 1 يبقى انا عندي الواي فانكشن في الاكس والزد فانكشن في الاكس يبقى في الحاله دي البارامتر بتاعي اكس يبقى انا ممكن انا عايز بقى دي واي دي زد انا عايز دي واي دي زد ده الريكواير بتاعي دي واي دي زد. طيب الواي فانكشن من اكس يبقى هجيب له دي واي دي اكس يبقى تبقى 2 اكس. طب دي زد برضه دي اكس لان هي فانكشن اون اكس البارامتر بتاعي يبقى دبل الروت بتاعي اكس سكوير ماينس 1 في ديريفاتيف الكوانتيتي اندر ذا سكوير روت اللي هي دي يبقى هتبقى 2 اكس. طب سمبليفاي 2 كانسلد يبقى هنا 1 وهنا 1 يبقى اكس اوفر روت اكس سكوير ماينس 1. طب انا جبت دي اكس دي زد دي اكس بس دي فراكشنال فورم فالافضل هي ان انا اكتب دي واي دي زد ايكوال دي واي دي اكس تايمز دي اكس دي زد المقلوب بتاع الثانيه بقى. طب دي واي دي اكس اللي هي 2 اكس تايمز دي اكس دي زد بقى انا عندي دي زد دي اكس يبقى اقلبها الناحيه الثانيه يبقى روت هي the reciprocal of it times x. طيب انا عندي x cancelled يبقى the result it will be 2 square root x squared minus 1. يبقى انا استخدمت المالتبلاي لان في عندي answer منهم fraction فالفراكشن احسن الاسهل ليه ان انا اعمل reciprocal ليه واعمل مالتبلاي. طيب example 5 find the derivative of root 8 square root 8 plus x squared with respect to x over x plus 1 at x is equal to 1. How to solve? أولا برضو أنا عندي find the derivative of a quantity with respect to a quantity يبقى ده هسميها y ودي هسميها z. يبقى let y is equal to square root of 8 plus x squared and z equal x over x plus 1.
طيب هنا انا بقول البارامتر بتاعي يبقى ايه؟ اكس، يبقى هجيب دي واي دي اكس، ده سكوير روت يبقى دبل ات. طب بعد كده هاخد الديريفيتيف اللي تحت الروت بتاعي، سكوير روت ال8 بزيرو والاكس سكوير ب2 اكس. طب ال2 كانسل، يبقى الكلام ده بيديني x over square root of 8 plus x square. طب بالنسبة للزد، عشان أجيب دي زد دي تي، دي زد دي اكس سوري، يبقى في الحالة دي ده quotient rule، يبقى أعمل x plus 1 whole square. طب derivative first، derivative the numerator here 1 times x plus 1 اللي هي times down minus derivative x1 و derivative 1 0، يبقى 1 times x up، يبقى هتبقى عندي عبارة عن x plus 1 minus x، يبقى x cancelled، يبقى هتبقى لي 1 over x plus 1 whole square، يبقى ده دي z دي x. طالما الإجابات عندي طالعة fractional form، يبقى أنا ممكن أقول له والله أنت عايز دي واي دي اكس، عايز دي واي دي زد، آسف، يعني بيقول لي find the derivative of y with respect to z، يبقى the required عندي دي واي دي زد، ده equal مين ده؟ هنقول له دي واي دي اكس times دي اكس دي زد، هيبقوا الاثنين دول العكس. طب الكلام ده equal what؟ الأولاني هيبقى هو زي ما هو x over square root 8 plus x square. طب times التاني دي x دي z، أنا عندي دي z دي x، يبقى هجيب المقلوب بتاعه، يبقى هيبقى x plus 1 whole square divided 1. طب الكلام ده معناه إيه؟ معناه x times x plus 1 whole square divided by the square root of 8 plus x square. طب الكلام ده at x equal 1، at x equal 1، at x equal 1 يبقى أشيل الإكس وأحط 1، يبقى دي y دي z at x equal 1 هتبقى 1 times 1 plus 1 whole square divided by root 8 plus 1 square 1، يبقى 4 up 2 square يعني 4 over root 9 which is equal 4 over 3. Another example. Example number 6. Find the slope of x plus 1 over x minus 1 with respect to square root of 2x plus 1 at x equal to 4. Our answer here يبقى برضه لما يجي يقول لي find the slope، slope معناه ايه؟ دي واي دي اكس. طب انت عندك مين واي؟ عندي واي ده. طب مين اكس دي؟ فده مش هسميها دي واي دي اكس في الحالة دي. بيقول لي find the slope of كذا with respect to كذا، انا قلت هنسمي let y is equal x plus 1 over x minus 1 and z equal square root 2x plus 1. يبقى في الحالة دي السلوب هيبقى ايه؟ هيبقى دي واي دي زد. طيب انا عندي الواي فانكشن اون اكس، يبقى هقول له والله دي واي دي اكس. quotient rule يبقى x minus 1 all square. derivative up يبقى 1 times down. derivative down الاكس ب 1 وده ب 0 يبقى 1 times up x plus 1. طب يبقى equal x minus 1 minus x minus 1. طب x minus x cancel over x minus 1 all square. طب الكلام ده بيساوي ايه بقى؟ negative 1 minus 1
يبقى نيجاتيف 2 اوفر x minus 1 all square. طب التاني هجيب دي زد dx equal عند square root يبقى double it derivative down here يبقى 2 cancel يبقى dz dx equal 1 over square root of 2x plus 1. اوكي طب انا عايز بقى السلوب بتاعك هيبقى مين؟ السلوب بتاعك دي واي دي زد اللي هو بيساوي دي واي دي اكس تايمز دي اكس دي زد. طيب دي واي دي اكس اللي هو ده يبقى equal نيجاتيف 2 over x minus 1 whole square times دي زد دي اكس كذا يبقى دي واي دي اكس دي اكس دي زد هيبقى مقلوب ده يبقى سكوير روت 2x بلس 1 over 1. طب الكلام ده at x equal 4 يبقى اقول الكلام ده بيساوي نيجاتيف 2 over 4 minus 1 هتبقى 3 باور 2 تبقى 9 times روت 2 times 4 8 plus 1 9. طب يبقى الكلام ده معناه نيجاتيف 2 times 3 divided 9 3 cancelled with a factor from 9 which is 3 then its slope is negative 2 over 3. Another example number 7. قبل ما احل example number 7 هقول number 7 هنقول note امتى يكون عندي horizontal the slope of the horizontal line like لو ده x وده y يبقى ده parallel to x و x dash يبقى ده بسميه horizontal line. السلوب بتاعه بيساوي ايه؟ السلوب equal 0 يعني 0 over 1. طب يبقى انا لو عندي السلوب بتاعي على شكل fraction f over g يبقى ال f هي ال 0 بس بشرط ان ال g not equal to 0. طب لو انا عندي السلوب of the vertical line ده بسميه vertical line. طبعا انا عارف السلوب بتاع الفيرتيكال لاين ماله is undefined. طب كلمة undefined عندي يعني ايه؟ يعني في عندي real number divided by 0 يعني ممكن اعتبرها 1 over 0. ده معناه ايه؟ لو هو على صورة f over g يبقى ال g هي اللي equal 0 بس بشرط ان ال f دي برضه not equal to 0. ماشي؟ طيب انا لو فهمت التو بوينتس دول هبدأ ادخل في عندنا example 7 بيقول لي find the value of parameter t at which the curve x is equal to 2t cubed minus 5t squared plus 4t minus 9 and y equal 2t squared plus t minus 5 has a vertical tangent and a horizontal tangent. أنا عندي vertical tangent و horizontal tangent يبقى لازم أجيب السلوب. طبعا عندي x is a function of t وال y function of t يبقى لازم أجيب dx dt. Parametric differentiation يبقى 2t cube its derivative is 6t square 5t square يبقى 2 times 5 10 t 4t يبقى 4 9 is 0. طب هجيب dy dt 2 times 2 4t plus derivative t with respect to t 1 وال 5 ب 0.
طب انت عايز دي واي دي اكس اللي هي السلوب. طب ده ايكوال مين؟ ايكوال دي واي دي تي اوفر دي اكس دي تي. طب ده بيساوي مين برضو؟ الدي واي دي تي اللي هي 4 تي بلس 1. طب والتاني 6 تي سكوير ماينس 10 تي بلس 4. طيب امتى هيكون فيرتيكال بقى؟ يبقى التانجنت فيرتيكال، احنا لسه قايلينها دلوقتي، لما الدينومينيتور بتاع السلوب طالما على شكل فراكشن هو اللي بزيرو. اف 6 تي سكوير minus 10t plus 4 is equal to 0. طبعا انا ممكن اعمل divided 2 هنا او استخدم الكالكوليتور بتاع بوت 5 1 او 3 زي ما اللي هو solving quadratic equation. يبقى اعمل divided 2 هتبقى 3t square minus 5t plus 2. اعمل factoring هنا 3t square يعني 3t times t، وال2 عندي 2 times 1 2 times 1 عندي المينز هتبقى 2t والاكستريمز 3t، يبقى their sum is negative 5t. يبقى ده equal 0. يبقى في الحالة دي ممكن أقول في الجنب ده كده يبقى 3t minus 2 equal 0، 3t minus 2 equal 0، أو t minus 1 is equal to 0 يبقى t equal 1، أو 3t equal 2 يعني t equal 2 over 3. يبقى أنا عن t equal 2 over 3 أو t equal 1 we have a vertical tangent. يبقى هكتب كده t equal 1 and t equal 2 over 3 we have what? A vertical tangent. طيب بالنسبة للhorizontal tangent، الهوريزونتال تانجنت احنا اتفقنا لما يكون عندي السلوب بتاعي على شكل فراكشن يبقى الهوريزونتال تانجنت السلوب بزيرو، يبقى النوميريتور هو اللي بزيرو. يبقى هوريزونتال تانجنت at السلوب ايكوال ايه؟ زيرو، يعني النوميريتور هو اللي زيرو. يبقى 4t plus 1 equal to 0. يبقى 4t equal negative 1. يبقى t is equal negative 1 over 4. يبقى t equal negative 1 over 4. يبقى في الحالة دي هيبقى عندي horizontal tangent. أتمنى إن احنا نكون استفدنا النهاردة من درس Parametric Differentiation، وبكده احنا نكون انتهينا من lesson 1 2. يبقى كده